الاوقاف والشؤون الاسلاميه، اللي كيدبر ادارة الاوقاف والشؤون الاسلامية للرباط وسلا، يهودي صهيوني من عائلة لم يكن شقيق وزير الداخليه. بلاتي السي احمد، سمح. نعم. اللي كيدبر الاوقاف. نظاره الاوقاف، le gérant ديال ممتلكات نظاره الاوقاف والشؤون الاسلامية في الرباط وسلا، العاصمة الرباط. انا ماشي كنهضر، راه لا لا، يهودي. يهودي صهيوني من عائلة ان لم يكن شقيق وزير الداخلية في حكومة نتنياهو، اريي ادرعي. هذا سميتو كي ادرعي، يمكن خوه او لا ولد عمو، وهما اصلهم من مدينة مكناس. وباش ما يمشي شي واحد بعيد، نحن لنا مؤسسة محمد عبد الجبري في عمارة السعادة، وهي تابعه للاوقاف والشؤون الاسلاميه. فوجئت انه غادي نبدا نخلص الكرا لهذا اليهودي الصهيوني اللي مكلف بالممتلكات الاوقاف والشؤون الاسلاميه، هو الذي يدبرها. فرفضت بطبيعة الحال وقلت لهم غادي نبدا نادي الكرا ديال مؤسسة عبد الجبري للفكر والثقافة لاي واحد اخر الا هذا اليهودي الصهيوني، ما عمري نخلصوا، نمشيو للمحاكم ولا فين ما بغيتو. ما اعترفتيش به؟ طبعا.